بعلدت مس سينما فلوي لخنا ركب للو يمثل بتعم بزحات عوتات لخونو فيلمتات او للتفلاليه زوج لركو فيلمتات او زوريا بعلدت حساوم غيروم اتي معبيوم እንደገና ات تاريخهم እንደገና او زوريا بعلدت للتفصم خوينو للتسرحو بتعم بزحات عوتات فيلمتات نيو يوم قدم يلوم كاب للتلاو اتس ا وندرفول لايف كالويلنا فرانك كابرا فيلم ميراكل اون سيرت فور ذا ستريت ليفل ابو لدت ويم እንደገና سانتا كلوز اني اوديو يليلا بلا لدهسس بتعم جروم لخونه فيلم كاو قصيلو እንደገና او زوجي اكشن كاب لمدو نادا هارد فيلمتات او زوج هورر كاب لمدو ناتين برتن لخونه ذا نايت بيفور كريسماس ليفل فيلمي جراملينز ليفل فيلمي كاو قصيلو እንደገና او قروا غزاي كاب لتلاقو نا روبرت زميكس لخونه او تشارلز ديكنز او تاريخ عالم كاب لترايو كافتم غزوفان صحافت لخونه حدا لخونه انجليزاوي تشارلز ديكنز او لصحافو كريسماس كارول ليفل مصحف مسرته غيرو لقربه نا موشن كابتشر فيلمتات ازوم كلهم فيلمتات او زوريا بعلدت للتسرحو فيلمتات يوم اتحاساوم لبعلدت للعاله خبري لمغلاص لقربه ايو نا كريسماس فيلمتات ويم مس بعلدت لتححزو فيلمتات كل علو تلو جن امول عالم تفلاطنت لرخبه او 10 شانت 9 لتلغى حدا فيلم نركب او زوريا سجننت بمصحف لفلت امريكاوي دراسي دايركتوري جون هيوز لصحافو كريس كولومبس دايركتور لغورو هوم لون ليفل فيلم اذا فيلم زي حدا ود 8 عامت كيفن لبهال حصان مسدرو سلا لتغاچه سدرايت لطفو لي إلو انت منيمو دحر لا مدقاسو انت خد لنغو انت العالجن سدرو لا فرنساي بعلدت لكخورو يلوم لحازو غعزو نيرو ميمو لافت غعزو سو رسيعمو كخدو تلومو لغازو እንደገና خلته غحيلاتات كسرقو كاتيو سيروم كاتيو صعرتات كغورو تلومو بينو لتغازو كحلتلو لري فيلميو اذا فيلم زي بعالم لخ بركي بطعم تفلاطنت لترفه بزحات ساعات ببعمتو بعلدت بالمصا قصري دغاغيموم كريو تلو ليسلچوم عينت فيلميو سلام طعنا هبلي كوران تخاتلتي تي بي اس تلفزيون ازي ورقاو لينسيو لولو معنتي او ورقاو لينسنا اذا 10 شانت 9 مقصصرا اوروباويان لتلاغات هوم لون اتبلنا جون هيوز سكريبت مسارات غيرو كريس كولومبس دايركتور لغبرا فيلم لار انا كنصنحنا كسام وداتا مدلاونا مسانا كتصنحو يقدمكم انا ملاكويا لهم معنتي إذا هم اللون اتبلا 10 شعنت 9 لتلات بزوجي أمنا كريسماس كوميدي اتمدى فيلم اللار أنا كنت هنا إذا فيلم زيا تاريخا داسسنا نملس حدا عندما كاليستر زبهالو أزماد نبع الكريسماس أب فرنساي أب كتما باريس خيدم نكبعلو سلازا حسبو أب درو اتنا فرنساي زوجو عزلو مشت ناي بيتر ناي كيتن ماكاليستر أو زخونه جزا أو وينتكا اتبهال أو زوريا كتما شيكاغو يكو كافتم دك كيتن بيترن حدا زخونه كيفن كلهم احواتو زقلدون زناسون كلهم مزمادو دما بزح زي بسال يويلهم زحسبو ود 8 عامت قلعايو كيفن جن عرسو بدنب غيرو يزفلت افتئتو مزماد زتاكبلو مشت كيفن مسمع باي حاو باز انت الدارق انت حسبو نت درار اتو مستاكبو زماد يبلاش ولهم مو اديو كيت كاب احواتو تفليو ابلع الواي كفله تغزا وي اتيك نبينون كدقس توسنالو بز كلهم اتو مزمادو كنا اسو زغبر نايكيت وسانه زحرقه منم يطفاخون يلو زحسب كيفن قدم مدقاسو سدرا زبحال تزيهلونس كلهم سدراي تزطفلو يلو يمناي افسليت دما ازيو حيار نفاس نتغباب زنبرو حيل مبراه تسينو يصالمتو از دما نتون غعزو زلوم ناي ماكاليستر زماد زقسقس الارم حاويسو نكي سرح سلا زغبره اتو مزماد ارفيدو ميتسو مو اناتوايو زليوم نغرات حيزوم نافته زخدلو معرفو نفرت يمرحو اذن تخون كن كيفن ابل علواي كفلت غزا سلا زدقسه بسحتت نبينو يقدف إذا فيلم إزياء بزحات كفالات عالم ببعمتو بعلدت انت خبر تدقاقي من كابل الرأي فيلمتات وصر حادة تتقاسيتيا تبلنا بزح مقنانة يخوني بزحات سبات اندقنا لذا فيلم إزياء كم مفتاهم للتلعالة أو ذا فيلم إزياء لنقروا قالات بقالهم كساب موزع لبزحو حامل اللو بزحات سبات يمسكروا لهم يوم أو ذا فيلم إزياء دايركتور إذا فيلم لخونا كريس كولومبس مس صحافي إذا فيلمي بروديسر إذا فيلمي لخونا جون هيوز بحادة بموخان لبع
ببعل لدت بدن بك قلت أنا أيوه لولو مبرهتات يوم لتقامو أوشت إتجازا نابعل لدت منفس لممصع لك كعالم بتعمل دمعة الخونو مبرهتات لتقامو انت خونو أوشت إتجازا بتعمل دمعة الخونو موقتل اللوم أي حتي قصالات حورتاتي تطعمهم لبعل لدت لتمنفسو لممصع عرتاتي قورو كاز بتوسخ عندنا نا ورق أوي نا بروه بني عينة حورتاتي تطعمهم عندنا أفتجازا للو لتموقت لتهوكت لك وكل اللوم يتقامو يوم كيفين دحر لبينو خوينو أبدأ أول وصلوا جزء أول فرح له جزء أفتسأل مات أول خون له جزء عندنا بوانا ند بتعمل زحولات لخونو ناسا ما عينة حورتات يوم لتقامو إذا عندنا أتتملكاتي ولا كوا أستوعلوا وتالي هنا بعينو ريوجن لتفيلمتي سمعت وقت أساسيرو بس نسرعت لك عزو أخيلو ويوم ننكو كيفين عارفي دون تتسق نبينو مخانو ريو زتمنى خو سمير اللي سدرايت أفي أميلو يحجوس عد كيفين زخانت كيت جن أمنجو بررا أفتا أوروبلان انتلا كيفين أو جزا كم التجدف يرد أموت دنجز أتوم زماد أفرنسا مسبس حدمان قصة لخلت تمعلتات زلوا بررات تدخلهم كم زمال أو يحبر لهم بسنك تأولون فاس أو شيكاغو أو جز دماسلك كم زي سرح يردوا بيترن كالوت أولات اتسدران ناب جزا اتحو بيتر زخانة روب أب كتما باريس يخدو كيت جن أم معرفون فرتك عن حياة بل ناب شيكاغو زخيد بررا سلسة دمان خلت تزشم قالوا سب حدار اندمنا ما يمينا تكيت مساعتهم تكاير خوينو جن اتتكيتتهم سب حدار ناب شيكاغو انت يكونس ناب دالاسيو كيت اب امريكا دحر متاواجن مس حدا غاس بولانسكي زبحال موزيقኛ زمرحوم ناي بولكا باند تركبمو ولا كوانا ميلواكي انت هونو بشيكاغو سلاز حالفو بتا مكينهم يمالوا كيفن جن بينو من بار كل معمد يجمر أفضل فيلم إزيا كيفين أوجز وبينو مخانو مسرعية لتفلاليو دسلولو نجارات يجبر لزوم نجارات زياتهم كجبر تلو هم لستخسر حتوهيلو أفضل فيلم زي هم كيفين خوين لو واسألنا تواسعي ما كولي كلكين هم لستخاخون سلالولو بعلو لافترة يلو واسع لاوجز أفتر شيف جيرو دحرجز ومسكات ألو عفو خفيتو لقوي لا مرئي تندجنا بتعم فلت أنت تخون الساجن بعلو هم لستخاخون سلالته هلا بعلو فتيرو نصع مرئي تيانيرا نا كيفين ولدو جزا أبزا فيلم زي على تطعملو جزا أو شيكاغو لركب جزا أنت خون أبزا خذ جزا بزحات سوات ببعمتو لاخدو لريو تورست مسحب لك خون لا بس يحويو أبزا فيلم إزيا كيفين بينهم خانو مسرعية كابل جورم نجارات حدا دجنا حدا بتعمل فلوت الخانة فيلم مرعيو إذا بتعمل فلوت يتوهيلو لنجارلو فيلم جن لذا فيلم زي عليهم لصار هو فيك وين من دجنا نحاشوت فيلم أنت خون إذا فيلم إذا جن بزحات هايستي أوشت إذا فيلم زي على صار هو فيلم بتعمل نجوجولو قروم لخنا فيلم يويلهم لتي أوشت إذا فيلم زي على غار فيلم تلي تعرفه معرم إذا فيلم زي قروم أو دي سموه يوم عبد الرب علدت هارين ميرفن زبحالون قحيلاتات كيفين أفجازان داما كاليستر نبينو كم زنبر يرد أمه كما يجيرهم نفط جزا خيدهم سيرهم كم زاتون تم خروي سمعهم نسدرو كناف جمرة كيفين نحدا أفت كبابي وزرخبو كم سانتاز تخدنا سبعي نسدراي نافق يوم سلازلخوس بعلدت بحدا نكنا بعلوس بيزا خبا ملس كامس أيام ملكان سانتا نجر الليل حتى أصيلو دماء بحدا بيت كريستيان خيدون أي مزمور سنة سرعتي كتاتل أفت بيت كريستيان دماء حدا مارلي زبها ناي كيفن نحوات قتال سبيو يلوم نكيفن زناجر وشماجل يركب مام مسؤول زرارب مارليك قتال سب زي مخانو دما يردو مارلي حنت قال ودو أمنقوتهم زمرت كم زلاي نجرمو مسودي سلستت على أناس نقال ودي كزاربع عدل يرخبكون يلو يردو كيفن دما مستود خانت تعارك كايو صبغ يلو هسان كلون عاوي مخري مخرو أبدا فيلم إزيا اتهسان ود شمون تعمت هسان كيفن نتخندب بحقو لخون مارلي لبهال شماجل سبعي كمخرط اللون نري إذا مارلي جت أبهري أفتي نامج مرتا سكريبت لينا ورا أنت خون أفتي جون هيوس لصحافو سكريبت لينا ورا أنت خون دحر دايركتور كريس كولومبس لابزا فيلم زي دحر ممصويو بعلو الوسخو عينت جت أبهريو إذا جت أبهري زين دجنا كافتي نازا فيلم زي طلعلو قلل ولا حسابات ناقل حسابات بلا علي سمعتها والخونه باتا لك هليو عوي الخونه عرست لك العل أمنقو صدرا للو مقورراس أبع علدت كترف يقبو لبل عينت نت ولك تلعل لذي جت أبهرزي لحوسو أنتو خون ولا قا إذا جت أبهرزي نا كريس كولومبس أستواصو تخونه أو سكريبت إتا فيلم جن كريس كولومبس شمو عايز الرحي وين من دجنا جون هيوز راح صحيفواته وهيلو يو كريديت لو هو كريس كولومبس أبزا فيلم إزيا نامارلي جت أبهري مو سخنا إذا فيلم إزيا هم كرتون عينت جيرة سلا الغرض هو إذا فيلم للو سوات كود قتلو ويم لخانة مساقي نجار كجات أمام تلو هم قلد لك خون ينبين على من بلحم
له منجدي هم عينة منجد تتقيم كقارص أو سلا ليدا لخو أو ذا فيلم زي على له التي هم عينة سمعتها اللي تقلل بلا منفس بالناس أسر ملكو نامار اللي قد صباحر مهل لا يولك متعت أنا لاي لعبي يخونا الهزان بالمت ملكو لكن أقرواي حق زنا يويلو تناجروني رأيو نمشتو كيفن ناوجز ويملسمو نجزاي كحل ييلو حدا وساني وسن أو زوريات جزاز تفلاليو متصاودياتات يدالو اتوم هارين مارفن زبحالو قحيلاتات نفت جزاي مسو خوينو جن بت كيفن زت صاود اللهم تفلالي عينة منجدتات تقتازل تزخونو مقدعتات يبصحوهم نكتر إيوا أنجيدنا أزدو كنبل بزعوا تاريخ أزا فيلم إذا كابرانا خازن دقنا بزعوا أزا فيلم من النجاجر I'm not interested in lenses or all the other technical aspects of it. I mean, I establish a look for the picture and a visual style, but I don't look through things very much. I mean, I spend most of my time with the actors. سكريبت إذا فيلم إزيا بتعمل عوي صحفي دايركتوري بالغناء أمريكاوي جون هيوزيو تصحفه جون هيوز حدا معلتي اللي بعلدتي لا خالي بوتا لك خال لفاكيشن لا تدالخو لها له كرسو عملخ لهم نقرات تاينيا ويلا ليست كمزقوت له لودي لتود 10 عامات ودي تل رسوعس تاي مقت أمونيرو إلى مسحاسو خويا لذا حساب زي مسيات اللي كصحفاخ إلى إلو تناقيروني رويو لذا حساو ندقنا مجمرتا أو شو منتقز مسحفا دحريو جون بفتنات بمصحفيو لفلت امو لتا سكريبت اندغنا بفتنات كودا خيلويو جون هيوز افذا سكريبت ازي اجن خالي عينت باتا كهليا سلا لدالخو حصانات لفرحو ነገር ታዩ ኢለ ከሐስብ ተለኹ ጉሒላታት ላው ገዞም መጽኦም ልሰርቁ ሰባት ይፈርሑ እዮም ኢለ ስለ ለሐሰብኹ ለዝባታ እንደገና ኮስ خلاخ ኢለ ይሉ ተናገሩ ነይሩ እዩ I can write a lot faster than I can direct. So for every movie that I direct I can write 5. And I knew that a point would come where I would have to, if I wanted to continue writing at the rate I write at, which I like to write a great deal, I like to tell these stories, I would have to turn scripts over to other people. جون هيوز أمريكاوي صحفي دايركتوري بروديسري انتو خان أزوريا سجنات بمصحفيو لفلت أزوريا سجنات لسروح فيلمتات وي من دجنا كامينج اوف ايج فيلمتات دجنا هندو تعنتو لحدر لهم سافي اللي تبلنا بزح مجران ايخوني او 10 شعنت 8 بل سرحهم بتعم عوتات لخونو فيلمتات او 10 شعنت 9 لا بل سرحهم بتعم عوتات لخونو فيلمتات لفلت انتو خان لخلتيو 10 عامات بتعم عاوي لخونه تعنتو لحدره هم هزوي لامريكاويان خونو لملو عالم بالتفلاليه ملكو لمناسي لسجناتي للعالس عنتو لحضروا فيلمتات بمسرح لفلت 16 كاندلز فيرس بيلرز داي اوف الناشونال لامبونز كريسماس فاكيشن لا مسلو بطعم عوتات بكوميدي بركي بطعم مسحقو لخونو نغرغن قلل لبلا حسابات العلوم ناوشت سمعت جن بدنب بلغلص ملكو لقرو فيلمتات بمسرح لفلت جان هيوز والا كو قال محتت مهاب ليفتي بزح غزا سقطا لمرص عينه سبته خونه إذن كيفن جاز أبهرجن بزحات سوات ريهم تايز دفر لخونه لقماص لخونه قال عيلهم لكي يسألوا بالجبر من جدي اتلبوا لار أنا هندينا ججنا لخونه قال عيو دسها قال عيلنا لكن فتوى بالجبر سمعتنا مسؤول لك قرار بالجبر من جدينا قريتنا كنقروا خيلنا يلولا تناجر اللونيرو بمراي تواسو أبزا فيلم إزيا أمريكاوي تواساي ود نيويورك ماكولاي كيلكين هم كيفين ماكاليستر لب هالود شمونت عامت قلعة خوينو يواسلنا ماكولاي كيلكين أو 10 شعنت 9 كاول نبرو بدعم عوتات كاول خونو نهز أنا تواساتي حدا انتو خون أبزا فيلم زي دحر موسو لتوسونو عامتات لا تواسا دحر مصنحو للعالة تفلات الناس للرهبة لعرسو جنس أنحو كفيلم عالم كقل الخيلويو ماكولاي كيلكين أو 10 شعنت 9 كاول نبرو أو نهز أنا فيلمات كاول واسو هزانات كافتم بتعم فلوتات هزانات حدا خوينو بتعم بزح قرشي لا رخبه بتعم بزح تفلات النت لا رخبه دحر مصنحو اذنا تفلات النت نغرات بتعم للعاله تصعنتات كحدرلو سلا اللي جمره 14 عامته لعرسو كفيلم عالم اقليلو صنيحو نيرويو دحر اندغنا صنيحو لا فيلم عالم لتملس انتو خون بتعم بزحات انديبندنت لبحالو نشتن وصاي وصيوم كاو هوليوود بالتفليه منغدي لطبب اقدمهم بالسرحو فيلم
فيلمتات أو بزحاتهم عينت فيلمتات لا تواسع صنيحويو أبز عامت أو 2025 عاب للتلاغة زوتوبيا قصر خلتها فيلم لا بدمصي تواسيويو ما كلاي كلكين أو 2006 جونيور لبل مصحف لصحافة انتخون أفت مصحفو اندغنا أبوو نا مدرخ تواسعي كخون دليت سلا لنورو خوين ግን أو كتما نيويورك كحلفلو سلا لي خاله إذا ودو ግን أو نشتن عدمو أتي أبوو للتمنيو نغرات كله كسمرلو سلا لرأيا قانيو بزح بدلات يوصحلو منبارو لمولو سدروم ليج أنقوم منبارو تناغيرو نيرويو. We watch it almost every day. Have your kids seen the movie? Yeah, people ask me that all the time. Do you show your kids? I'm like, yeah, of course. The movie's awesome. Yeah, good. How old are your kids? 3 and 4, so strike zone. Like, yeah, perfect. Oh, yeah, yeah. 2 boys. I'm the maker of men. Humble brag. Yes. But, So do they put 2 and 2 together that dad is the kid? well, they don't call it Home Alone. They call it Kevin. Like, yeah, you got good taste, yeah. But no, they have no idea. They have no idea who they're sitting next to the entire time. Wow. Yeah, I'm trying to keep it that way. Like, it's like Santa Claus. Like, yeah. Do they look at it and go, hey, that kid looks like us? No, not yet. Not yet. Okay. Yeah. Actually, my oldest actually thinks that he's Kevin. And I'll ask him. I say, like, do you remember going down the stairs on a sled? He's like, yeah. أكيد بدمرو شدشت أحوات للو أنت خونو مسبون دجنا للعلة 3 عامات هم للتقرارات ولا تناجروني رأيو بعلدت بالماس أو قصري أنا اللي علي مسدك إخوينا لذا فيلم إزياء يرأي مخنياتو إذا فيلم إزياء بتعمل صبغة فيلم يعيلو لا تناجر لاني رأيو أنا أذا فيلم زي أكو واسعة لخو ناس أنا توهي وإنهم دستخاف أرلات توهالخو مسرحيين دجنا إذا فيلم زي تأمرني عليك تمثل أسمعتني عليك تمثل أخي لوايو بزحت ساعات لك فتي ولا أخ إلوايو إلو تناجرويو ما كلي أوزا فيلم زي لك واسا كاوي حدا 110 دولار تخفيلو لسرحة أنتو خون أوزا فيلم زي أخذت لبلا أو 10 عن 9 خلته للتلاغات هم اللون كفال خلته لوس نيويورك اتبل فيلم من دجنا لتا فيلم سا اتي التواصونا كيفن جاتس أو هاري دقي ملك واسا كاوي 4.5 مليون دولاريو تخفيلو نيرو. He uses his head, and it's really interesting. It's going to be great for kids to watch. I like it too. I can't wait to see it. قالي أبزا فيلم إزياء بطعم عوي تواسائل خونة أبزوحاتنا ما فيها فيلمتات مس روبرت ديني روي مس دايركتور مارتن سكورسيزي بمخان للتواسائل بطعم حدا جنيا الخونو بحدا جديد قايم غير لولو مفرحة عينت جدس أبهاريات بمجوات لفلت جو بيشي أبزا فيلم إزياء هم هاري لبهال مس مرف لبهال حركو بمخان جزا سيرو من لاتيو لسرقو محازت خوينهم يواسو جو بيشي أبزا فيلم إزياء هم كيفين خوينو لواسا ما كلاي كلكين ولا أفت عدموسو أفتنشتن عدموسو بتعم جروم لخونا نامويا سنا مقواريو نيرو ومو بتعم إلى جرم النسار إحنا إلو تناجرو نيرو جو بيشي أونا جانجستر فيلم تات بلاريو تواسو بتعم تفلات إنه لا ترفه أنتو خون أفت عمت جود فيلاس أول الفيلم بلاريو تواسو لأكاديمي أوار ببلوز حق غازي تواسعي وسيدو نيرو جو بيشي أو 10 عن 9 عن تهام كوزازرا أوروباويان لعرسو كاو عالم تواسو أقلي لأيه لبلا أنتو خون خوينجن حلف يلو دس أولو فيلم تات لا مسألة يواسايو جو بيشي أوزا فيلم زي أكو واسعة اللخوز بتعمي يا خويداتني حيالات لخونو قدس أبهرات كو واسعة اللخو أونا ما فيها فيلمتات كو واسعة اللخو لتكملو بعالقك على تام دستاي لا وساسكو كنا قري فكاد الليو أوزا فيلم زي أكو واسعة اللخو قن إتا علامة لساناتي لسدراي بالمتأملكو كتقررني عواسلة لتوهالة لتزرار واي سرعات كتحزس مكرا إياريه كافتم لتواسع خوهم تواسع تاتلا بتعمل خويداتني يايلو قليلو تزاريو نيرو إذا فيلم إزياء بكريس كولومبس يا دايركت تغيرا كريس كولومبس أو 10 عن 8 بتعمل عوتات لخونو لسرقنات تعلمهم للتسرحو بتعمل عوتات لخونو هام جريملينز زقونيز يانغ شارلوك هولمز لا مسولو بتعمل عوتات فيلمتات سكريبت تصحيفو لسرحة انتخون دحار اندقنا دايركت لام مقوارا آتيو بعلو بتعمل عوتات لخونو لتوصنو فيلمتات سريحيو لذا فيلم إزياء عدل مستوهاوتو اندقنا بقروم منلقعو دايركت كقبراخ إلويو كوزا فيلم إزياء أخذت لبيلا و10 عن 9 خلتي للتلاغات نازا فيلم زي خالقي تخفال لخونت هوم اللون لوست إن نيويورك اتو الفيلم لا دايركت جير وابزوحات سوات تنجوجو اللو كازن خلتها فيلمتات أخذت له 10 عن 9 سلستي لسارحة روبن ويليامز للتواسع لا مسس داوت فاير اتول بتعم قرمت فيلم لا ببزوحات سوات للتدنقت اللو انت تخون دحريو جن بتخطاتها لتقبالنا ليركو فيلمتات دحر مسرحو بتعم مويتو إيولاتها لا تحسب اللو لها اللي أما جمرتها خلت
ክልተ شحات هاري بوتر نا مجمرتا خلته فيلمتات بعوت منقد دايركتور دحر مغوارو اتمويو هم بحدش انصاريرو بتعم عوت لخونه دايركتور كخون خيلويو كريس كولمبس لذا فيلم زي كسرح كل عالته لخو اتلال علته حساب فليل بلايو اتمنفسان دغنا او زوريا بعلدت بمخانو اذا قرسو بتعم سحيمنيه كسرح خيله ايلو تناغيرو نيرويو كريس كولمبس دحرتن خلته دايركتور لغبرن فيلمتات حالو تخاتلتينا تلفزيون خونو بوسن ملكو علته لهم اللون دقيمنا كنسرحنا أنا هم اللون تقاتلت فيلمتاتنا لولو فيلمتات عمل كيتو إذن فيلمتات تساتنسي عارفا كحد قانيرون إتا قداميت فيلم خانة إتا خاليت فيلم بفلوي خونتات تساريحا بتعم قروم لخانة بعدل قرومان لخانة فيلمتات خانة إيلانيا دحري وقن لزنا قرات السوق مملاس أي كالي دقيم خا حدش على التفترة أسمع دقيم خا ممسا أي كالي مو عارفهم كفت اللوليلو وغيسوهم نيرويو إذا فيلم إزيا أو كتما شيكاغو للتقارصات أنت تخون بزح جزء جان هيوس اتهم لسرحهم بتعم جرومان لخونون لسجنات تعلمهم لسرحوا فيلم تاتو درجة ملو بملو أو زوريا شيكاغو يمول لغرز أو وينت كالب بحال أو جزءات إلينوي أو لركاب أو حدا من داريوم تقارصهم اتساتهم للتقارص لو جز عندنا أو زخز جزء بزحات تورستات ببعمتو لهوت وعينت بوتا أنت تخون أو ذا فيلم زيا لك قارصو لتكموهم لتنابع لدت منفس لمس اللهم نابر ويم ناس نو مثلتاتن دغنا ارتفيشال ويم دغنا فيكس نو بمتقاميوم كقرصو خيلهم تقرصاتات اندغنا وشت 83 معلتات كودو لخالو انت خونو ولا كو لتوسنو مثلتات او وشت اتغزا لتقرصو تخونو لتنا قرصا ناوتتات لتكاميرا لتقموم لتفلاليو ناوتتات كن او وشت اتغزا لكنقساقسو نصانت سلله هاوم لا حدا عوي مدرخ خيدهم لتغزا امسيلهم دغيمهم صريحهم يوم كقرصو خيلهم اذا فيلم زيا افتعمت مستلاقات بزحات هايستي ببزح مالكو على ودسوا انت خونو بوانانت كن لتينا كيفين خوينو ابزا فيلم زيالو واسانا ماكلاي كلكن تواسو يوم عنچوچو مولو بلتوسنا مالكو على لتنا كريس كولمبس دايركتنج لدنقو هايستي ولا كواتنورو بزحات هايست لكن بخالق منقد توعزهم اذا فيلم ازي اسكمطن بالعلي ناقول عچواتا مسيلايلوم نعقوم وانيروم يوم ابزا فيلم ازي اتهصان لغورم نغرات اندغنا بتعم عبيت لبحالو سللت كواس كغورو بليخلو عينت نغراتيو بتعم بزحت 10 شحات لليوم ناوتتات تقيمويو اتهم مصاودياتاتو لداليوم مو لذ ነገር ዝኳስ ተአማንነት ላይ ሁሉ አይነት መንፈስ ልክህልያ ለዛ ፊልም ገይሩዋዩ እቲ ተአማንነት ላይ ምህላዩ እንደገና ከይንፈት ያገርና ይሎም ብዙሓት ሃየስቲ ወቂሰሙዋዮም ድሕሪ ግዜ ግን እዛ ፊልም እዚኣ ላተፈተየት መጽያ ኣብዛ ኸዚ ግዜ በበዓመቱ ብዙሓት ሰባት በዓል ልደት ብልመጻ ቁጽሪ ሃም ግድን ገይሮም ልሪእዋ ፊልም ልክትኾን በቂዓያ إذا فيلم إزيا كاوي 18 مليون دولار وزيوا للتسرحت أنت تخون 427 مليون دولار أبوكس أوفيس كتحفز خيلايا إذا فيلم إزيا أفتعمد لخلته أكاديمي أوارد تحريا ولا كواتنا ورد ببلوز معجاوي ببلوز دارفي بلبل زوجتها تحريا ولا كواتنا ورد أفتعمد جن كتسعري خالتي لتمعجاو موسيقاتها لسرح جون ويليامز إذا فيلم إزيا لسجنات تعلم ولا كوال للتسرحت تخونت خوين جن هم عباي سيريس لخونتنا كريسماس فيلم ريويو لتمعجبي سارح وامو بزحات هايستي لتمعجبي له ادنقوم انچوچوم لنيروم يوم قران تخاتلتي تي بي اس تلفزيون ازي ورقاو لينس يونيرو للو معنتي او ورقاو لينسنا اذا بعلدت بالمصا قصري او لتفلالي كفالات عالم بزحات سبات دغاغيموم لريوا هاملون اتبل حدا كبن لبحال ود شمونت عامت او جزء بينهم مسترفه لغوروم نغرات التر فيلم عملكتنا لحزنا لكم مدلاو ازي مسل نيرو للو معنتي روحس بعلدت تمنينا حانت درفي أنجناكم كنسناوتينا أوصالك سابن الرخب سلام